بسم الله الرحمن الرحيم. اسعد الله مساكم اخواني. نحن في طريق الجنوب، بارك الله فيكم. شد انتباهنا في الطريق تريله يا اخواني، شوفوا محترقه بكاملها، شوفوا احترقت، ما بقي شيء منها ابدا الا شيء عجيب. سبحان، صلوا على الرسول، صلوا على الرسول يا اخواني. الا شيء ما احترق ولا تغير. شوفوا يا اخواني، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. شوفوا يا اخواني اللي ما تغير ولا احترق. شوفوا يا اخواني، اقرأوا في اللوحة: اللهم صل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا محمد. شوفوا الصلاة على النبي. شوفوا يا اخواني، ما تغيرت ولا احترقت ولا حاجة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. شوفوا قدرة الله عز وجل. شوفوا التريلة يا اخواني محترقة، شوفوا. اللهم لك الحمد، شكر. اللهم صل على نبينا محمد في هذه الجمعة المباركة. صلوا عليه يا اخواني، اكثروا من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. يبشركم الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى علي حين يصبح 10 مرات وحين يمسي 10 مرات أدركته شفاعتي يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حرم الله وجه كل من سمع هذا المقطع، حرم الله وجهك يا عبد الله وأسعدك الله، حرم الله وجهك عن النار وأسعدك الله يا من سمعت هذا المقطع وصليت على النبي صلى الله عليه وسلم ونشرت هذا المقطع يا عبد الله. الله يوفقك، الله يوفقك، الله يوفقك في الدنيا وفي الآخرة. الله يوفقك، الله يوفقك، وجزاكم الله كل خير واشكركم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على